Keep 'em guessing. These pussies acting like they posted with Berettas. Now I can't fuck with that hoe 'cause I'm doing. When I come around, all of my enemies hit the floor. Niggas bluffing. Yo السلام عليكم خواتي The Fighter DZ، رجع لكم بمقطع جديد في قناة بالوزي DZ. خاوتي اسمحونا على القطع، عندنا بزاف ما درناش les vidéos في la chaîne. خاوتي اسمحونا، كانت عندنا ظروف وكان PC ما فيهش carte graphique وتخلطت، ودروكا عندنا carte graphique وخاصنا processeur و SSD. شغل ما مازلنا ما تقدمناش، شغل مازلنا تقدمنا حنايا تحلبنا ب carte graphique بار، مازلنا ما تطورناش احنا. Social خاوتي، عندنا اليوم gameplay تاع Resident Evil 3. هو انا درت défaut، normalement نلعب ال two بعد ال three. لا لا، انا لعبت ال three باش باه راح نلعب ال two. تسمى انا الناس تمشي لقدام وانا نمشي من القدام للور. ربي essentiel خاوتي، ما نطولوش عليكم، راح ندخلو في ال gameplay. ما تنساش تهبط تحت دير اشتراك و commentaire، خلي لي فيه رايك على الفيديو واعطيني نصائح كش ما فاش راني ناسي عفايس تزيدوهم لي. انا مانيش عندي expérience في المجال هذا تاع ال gaming، وانما في اليوتيوب ماشي في ال gaming. سلك راسي نلعب، وانما في المجال هذا تاع ال stream وال record. ما تنساش دير like ودير وتفعل زر الجرس، ويلا let's go. اطلق حزريني اطلق. ابلع طق جدي خرع. واش راه كاين؟ What is this? What is this my boy? المرأة راها تسوفري يا رجالة، المرأة راها تعاني. خاوتي انا راه ما فهمتش كيفاه ندير دمجة خاوتي. Select. يوه Holy shit, bro! I see you. I give you a headshot. I give you a headshot, my boy. Come on here, guys. عندي شوية عنق زجاجة، عندي عنق زجاجة، عندي processeur ولا راه يدير هكذا. خاوتي رانا نعانيو باش نقدمو الافضل، بصح الله غالب. صح انا اللي ما انا ثاني حمار، انا ولا غا جاهل. Holy shit بالضبط. واطلق هذا وين دويت هنا على الراس نتاعك. والوين؟ ارواح يا الحاج يهديك ربي. ايوا تما نتوما تاكلوا ثلاث هيدشوتات ولا كيفاه؟ هاي تما كل واحد نعطيه ثلاثة headshot انا ولا ما فهمتش. كشما دواوات كشما. يا بني يهديك ربي يا الحاج، انت شحال تاكل منها، شحال تاكل منها تشغل تريح هنا على الراس نتاعك، هنا على الراس نتاعك. ثاني هذه راني شاكة تتخلط معاها. اوه حمار يا ابني يهديك ربي يا رب العالمين. يا حسن ثاني. البيلي وزع بابا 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 وزع. هاي الفشلة من حد ذاتها. ما يوزع بيل هنا ما والو. موتنا. نخلص. مع السلامة يا حمامة. هو هنا. ايوه نهز السيزون منا. اسمع كيجي More survivors. We've got to get that train moving. او ما يشتزومي لي لا سوري واش تفاك. عندي problème في la souris انا. يا رجال يهديكم ربي. انا الاحمر. وكان هذا كيف نطيش، حاب نطيش يا سيدي. الريلودي ونعاود نهز. لا لقيتو ان شاء الله بربي، مكانش. يلا لا لقيناه. Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. Oh, You'll have to whoa, circle around through an whoa. alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Skip. Skip, skip. Gotta put this out. ناشت. تيري. What the fuck? هاي تيري. La série هذه مقودة على بالك. والله série هذه vrai vrai مقودة على بالك. قعد قعد قعد. ما فهمتش la série هذه واش بها. صبرونا خاوتي، la série راه خلاص. الصراحة série راه ولات كزبل. على بالي دوكا تحصل فيا تقول لي راك في الزتة. كون وسخ بارك نسيو نيطوايو. ما خصنا والو هنا، ما عندنا ما نديرو هنا والو. هاي روح let's go. حقا راه مازال ذاك الراعي مازال لهنا. الكود ما على باليش بيه. كش راه دير شي تزومي ودي زومي وحدها الخريه هذه. يا ودي ريح بارك عاقل ريح. الحاج ما زالك يا اخو يا الحاج. اباك غلطة. الكوكايين دella فريقة. شوفه شوفه ابلع القم الهي يا حي يا حي يرحم بابك يا الاخت وانت. صحقي حالة. افتح يا سمسم ابوابك نحن الابطال. يا حي تسمى تضرب كوكايين دو لافريكو وتولي. اصبر تشوف. ناظرنا واحد يا اخو يا الحاج. خوك هارب في ال aim، ال aim هارب عند خوك. وهنا ضربوك وين راح نروحو؟ خوك واعر aim واعر. رقدي انتي رقدي. نا على الراس نتاعك خلعني. يضربتك واحد رصاصة على هذا. ارقد عاود ولي، عاود ولي، ارقد عاود. ورب العالي. يا الحاج، يا الحاج، يا الحاج، يهديك ربي. كرهتني كرهني كرهني بحياتي. حيلي الكلاس للصباح هاد الليل. هات واحدة يا الفريتا، هات واحدة فريتا اومليت. افتح يا سمسم ابوابك نحن ابدا. جرونيت جرنادا. شوف الموسى عاود يرجع. انا ما فهمتش اخاوتي ذاك نهزوه معنا ولا شني. لا est-ce que نسحقوه، راني ما على باليش. L'essentiel خاوتي لهنا راح نحبسو. J'espère تكون عجبتكم حلقة النهار اليوم. كان معكم The Fighter من قناة بالوزي دي زد. خاوتي ما تنساوش تهبطوا لتحت ديروا like و commentaire تخلي لي فيه رايك، وحتى وإن كان رايك سلبي مانيش راح نزعف ولا بالعكس يعاود يزيد يحفزني، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظنكم ونكونوا في المستوى ونقدموا لكم الافضل في الافضل ان شاء الله. وخاوتي لا حبيتونا نديروا لكم على PUBG Mobile ولا PUBG Steam، اهلا وسهلا ثاني نديرو، ونحاولوا ان نريكورديو les vidéos تاع ال PUBG surtout PUBG Mobile مع نسبة 50% راح تصلح معنا، ونسبة 50% الاخرى ماهيش راح تصلح. فهميني، parce que émulateur يدوموندي processeur، يدوموندي SSD، يدوموندي بزاف عفايس، وانا هادو العفايس راهم ناقصيني. وان شاء الله من لقدام راح نديرو SSD ونديرو processeur يصلح. وصحة فطوركم لنهار اليوم. كان معكم ال Fighter DZ. يلا peace out.